السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي، 16 ماي 2025 من المدينة المنكوبة، مدينة عين مليلة toujours. وبالمناسبة هذه هذا petit message كما يقول الآخر، رسالة بخفيف للمشاهدين وللرأي العام والناس الكل. علاه؟ باش نديروا كل إنسان اللي ذي حق حقه. اقعد معايا دقيقة برك، اسمعني دقيقة لفهم الحقيقة. اليوم راح نديروا بالتشريح، نديروا une autopsie للملف تاع الجنايات اللي فيه l'affaire تاع ودي اللي كان محكوم مع ثمانية من الناس، دا البراءة ومن بعد 20 سنة. اليوم راح ندرسوا بالتدقيق بالتفاصيل الحكم رقم 1 اللي صادر عن مجلس قضاء أم البواقي في 8 جانفي 2023، اللي فيه 10 أوراق وتحت رئاسة ثلاثة مستشارين، trois magistrats، وربعة من المحلفين والنائب العام. هذا كل تلموا عامين هما يخدموا على الملف هذا، ولي نهار وليلة هما يشارعوا مع ثمانية المتهمين، وفي الليل على 12 وحدة تاع الليل يصدروا حكم بالبراءة لمن براءة وبالإعدام لمن هم إعدام. حكموا على زوج بالإعدام، وخمسة واحد حكموا له 6 شهور، والخمسة الأخرين روحوا تروحوا بمن فيهم ولدي. هذه هي، راح ندخلوا للحكم نقراوه ورقة ورقة، كلمة كلمة، ونفصلوا فيه. لا كان أنا غلط، ماذا بيا نكون غلط، يعني باش هكا تقول لي غلط نقنع ونروح نروح على روحي. إلا كان أنا غلط ما نقولكمش ولدي 20 30 وقتلوه وزيدوا كملوني أنا. بصح إذا كان مانيش غلط والحق يبان، انصروا الحق يا خاوتي. الطفل راهو بريء 21 سنة، وأنا والله من الأول بعد من نهار اللي صرا سما مش بها بوقتها، بعد العشية في الليل كي حكموه وداوه la police، عيط لي في التليفون من السونترال يبكي، هضر لي واحد الكلمة، فهم أنا على بالي حاس كأب باللي راهو بريء، بصح خليت العدالة تجري مجراها 4 سنين، ما حوست ما جريت ما طلعت ما هبطت، الشكوى ربي سبحانه. يعني باختصار الغاشي يقول لي روح اجري جري، ما نفهمش الجريه تاعهم وين، انا جري عند ربي العالمين. هذه امانه في رقبة كل من يوصل ال message هذا. يا خويا انا ما كانش دار ربي امانته، خذ يا خويا حقي من الاخر، بلغوا الرسالة الى من يهمه الامر والى السيد الرئيس القاضي الاول في البلاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.